هذا بابا، لا، هذا يدل انه باكر السعودية هسه الرباط وين تجتاز يعني؟ الارجنتين. حبيبي، بالنسبة لل الرباط وين؟ الرباط جاي كل الثواب، السعودية انا باكر. جاي الثواب. الرباط اقول بالزيارة محسودين، هسه أنا باكر شكو. باكر كلنا سعوديه، اخواننا العرب الاشقاء. كلنا. دارك يا الاخضر ضد الارجنتين وضد ميسي. إي والله. كلنا سعوديه. والله ما عليه، انا بالنسبة لي ما انسلخ من الجلد العربي، واكيد احنا يا جدع. مع دخل المنتخبات يطلع العربيه. الأرجنتين أول واحد تسمعني؟ تبيعهم والله. تسمعني، بس باكر انا من توصل للارجنتين هنا أنا توقف. زين. كل شيء يوقف. الارجنتين، ميسي ان شاء أنا الله، ان شجعنا شاء الله، السعودية ان شاء وما شجعنا الله السعودية. تكون هاي اخر كاس العالم هي إليه. خسرانه، لكن احكي لي الاستاذ زيد بالساعة يقول فريقنا السنة ان شاء الله بالفورم. انت شلون شجعت البرازيل؟ لا. انا اول ما عرفت معلومة. البرازيل. تسمح انا لك شجع يا البرازيل قاسم. باول بطوله كاس العالم نقلت. يعني من 34. لا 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 لا. ابو محمد. لا لا، خليني اكمل الجمله، مو لا لا. اولا كسر الرقم القياسي للراحله اليزابيث. شايف كل لا. كاس لا، لا، كل لا، شيء لا، لا. 30 لليوم. حتى 30 شايف. 30 كان عمره 8 يا رب ناخذ نوح. شنو؟